يعني القوى الوطنية اللي تحب البلاد هذه تحاول باش تهدي، باش تطمن، باش تبحث على الأسباب الحقيقية وتعاون في معالجتها. بالعكس، هذيك مناسبة باش تولي حملة معناتها تتسيب ضد كل المؤسسات الشرعية الموجودة، ودائما نفس اللغة، حتى شيء ما تبدل.